وصفتي ليكم النهاردة هي هتكون عن الليزي كيك. طبعا معمول بالبسكوت، وطبعا بيكون بسكوت سادة وطعمه جميل جدا. مكونات الوصفة كلها موجودة في كل بيت: كوباية لبن، وكوباية كاكاو خام اسباني، نص كوباية زيت، وطبعا ربع كوباية سكر، وباكو نسكافيه سادة عشان يعزز الطعم بتاع الشوكولاتة بتاعة الليزي كيك معايا. هقلبهم كويس جدا لغايه لما يتقل القوام واسيبه يبرد على جنب. اكون محضره بسكوت ساده او لوكس، اهم حاجه يكون البسكوت معاكي يكون ساده ما يكونش باي حاجه. هتبداي تكسريه كده على 2. اهم حاجه في الخطوه ديت تكسيره البسكوت عشان تبان معاكي في الوصفه. طبعا الخليط برد معايا، هبدا انزله على البسكوت بالطريقه ديت، وهبدا اقلب البسكوت كله وامزجه مع بعضه. واهم حاجه يكون بارد ما يكونش سخن، عشان لو نزلش الخليط دوت سخن خالص على البسكوت هيضطر يبقى معجن معاكي والوصفه مش هتبقى مظبوطه. فالطريقه دي لازم تخلي الشوكولاته تهدى معاكي خالص، تبقى ايه يعني فتره كده معاكي، وتبداي تنزلي بيه على البسكوت وتقلبيه كله كويس جدا. هتحضري بقى اي قالب عندك عايزه تشتغلي فيه، قالب الانجليش كيك او صينيه مدوره، اي حاجه انت عايزه تعملي فيها، او ممكن تعملي رول بالكيس اللي هو بتاع التلاجة وتحطيه في التلاجة من غير برضو اي صواني تشتغلي فيها. فانا عندي عشان عندي القالب دوت فقلت اشتغل فيه. طبعا كيس التلاجة، وهضغط. طبعا هقفله كويس جدا وهضغط عشان خاطر اطلع الهواء اللي موجود جواه، وطبعا عشان خاطر كمان يتماسك معايا وما يبقاش فيه فراغات. طبعا التشكيل بقى بتاعك زي ما انت عايزه. انا كان عندي شوكولاته باقيه معايا برضو من بتاعه الليزي كيك دي، فقلت اشكلها بالطريقه دي. لو مش عندكيش شوكولاته خالص ممكن سكر بودر او كاكاو خام يكون بودر برضو هترشيه كده فوق الوش، او ممكن جوز هند ترشيه برضو عليه. المهم الوصفه يعني زي ما انت عايزه تشكليها. الوصفة دي جميلة جدا وطعمها حلو قوي. عايزاكم تجربوها لانها ما بتاخدش وقت خالص في تحضيرها، 5 دقايق وبتكون جاهزة معاكي. وفي التلاجة هتحطيها لمدة دقيقتين تتماسك بس معاكي كده لوحديها، واول ما تتماسك تبدأي تقطعيها او تزينيها. ودي كانت وصفتي لكم النهاردة من الليزي كيك. عايزاكم تجربوا الوصفة وتقولي رأيكم فيها ايه في التعليقات. وما تنسوش بقى القناة في اللايك وشير عشان توصل للناس كلها وتعمل الوصفة الجميلة دي. واحنا في موسم الصيف كده نبدأ نعملها، وداخلين على العيد برضو ممكن تعمليها وتحطيها في التلاجة. سهلة جدا بسيطة ما فيهاش اي حاجة، مكوناتها كلها بسيطة. بصي كمان لما بتتقطع معاكي شكلها تحفة. بصوا الجمال عاملة ازاي. طبقات البسكوت لوحديها شكلها تفتح النفس الصراحة وجميلة. عايزاكم تجربوها وقولي رأيكم فيها ايه، وان شاء الله تعجبكم الوصفة. وكمان لو عندك شوكولاتة اللي هي الدارك اللي بتسيحيها على بخار حمام بخار، ممكن برضو تصبيها فوق الوش، بتدي منظر حلو قوي وبتبقى جميلة. يلا اشوفكم على خير وفي رعاية الله، ومع السلامة.